بعض المرضى بيسألنا عن طقطقة الركبة والآلام الناجمة عنها. طقطقة الركبة أو ما تسمى الكليكينج ساوند أو الني كراكينج، طبعا لها عدة أسباب، منها ما هو عفوي نتيجة الحركة الطبيعية للسائل المفصلي، ومنها ما هو مرضي نتيجة عدة مشاكل. هناك 4 أهم أسباب ومشاكل في الركبة ممكن تؤدي إلى أصوات وطقطقة الركبة. أهمها خشونة الركبة بمراحلها الخفيفة والمتوسطة والشديدة، حيث تؤدي إلى قلة السائل المفصلي وبالتالي إلى خشونة الركبة ومن ثم طقطقة الركبة. طبعا تمزق الغضروف الهلالي أيضا يؤدي إلى تورم وزيادة السائل المفصلي، وبالتالي زيادة حركات السائل المفصلي داخل الركبة وبالتالي آلام وطقطقة الركبة. زيادة الوزن أيضا تؤدي إلى زيادة الضغط على الأربطة والغضاريف الهلالية وبالتالي حدوث أصوات في الركبة. من السبب الرابع له وهو التهاب المفاصل الناجم عن ارتفاع اليوريك أسيد أو النقرس، أو التهاب المفاصل الروماتيزمي أو الروماتويد، تؤدي أيضا إلى قلة السائل المفصلي وبالتالي تآكل المفصل وحدوث طقطقة الركبة. بالنسبة لمراحل العلاج، طبعا المريض بيراجع الطبيب، نقوم عادة بإجراء الفحص السريري، القيام بالأشعة العادية والأشعة المغناطيسية، ثم وضع خطة للعلاج. بالنسبة لعلاج طقطقة الركبة، طبعا إذا كان عفوي تختفي لوحدها، أما إذا كان متكرر ومرضي عادة نبدأ ب4 مراحل، ألا وهي تقوية العضلات عن طريق تمارين الاستطالة والتقوية. ثانيا تخفيف الوقوف الطويل والجلوس الطويل، تخفيف الوزن، ثم نبدأ بمرحلة العلاج الدوائي وبعض الأدوية المسكنات ومضادات الالتهاب، ثم نقوم بمرحلة العلاج الطبيعي عن طريق تمارين تمطيط وتقوية العضلة الرباعية. في بعض الحالات الشديدة لطقطقة الركبة ممكن تؤدي إلى آلام شديدة، فعندها نلجأ إلى حقنة البلازما أو ما يعرف بالبي ار بي انجكشن، وفي بعض الحالات نعطي حقنة الهيرونيك انجكشن أو الحقن الزيتية. شكرا جزيلا لكم.